كيقولوا الناس بانه كاين واحد الدقان في القبر، وهي ما كاين لا دقان لا والو. بنادم بسيشيكمون كيقول لك جات مع اليوم الجمعه، بنادم كيتمشى بدا الدراري الصغار كيشد ليه وراه كيعرف ليكو ديال الصوت على حساب الارض رمليه يعني كتكون هاويه. وكاش الدقان دابا راه منين تحيدات الرمله ولات بقات غير بريكار، فين هو الدقان؟ ما كاين والو، الدنيا دابا خاويه. الامدا الاجراءات ديالو تلاقى مع الناس ديال العائله ديال الفاقد، تحدث معاهم الاجراءات اللي دار معاهم. لحد الان انا ما عنديش عليها شي فكره. هذيك بالنسبه هذيك كانوا بعض الناس اللي كانوا كيسمعوا هذاك الدقان اللي تيقول لك حنا كنسمعوا الدقان. كاين شي بعض الناس ما كنعرفهمش حنا تطوعوا، قال لك لا راه كنسمعوا الدقان. السيد دابا مدفون هذه 7 ايام، السيد حي، جا ولادو دافنينو جايبين شي رخصه طبيه من عند شي واحد ما نعرف شنو، واش عنده شي وارث ولا ما نعرف شنو. السيد كيدق هذه 3 ايام ولا 4 ايام هو كيدق على عباد الله، كيسمعوا الدراري هنا في المقبره والو. كيجي ولادو كيرجعوا عليه التراب هو ومرته، ولادو ما باغيش يوصلوا لشي حل. دابا مثلا الدري غنقول له انا بعدا با، دابا هو ميت هنا عام ونص، اجي عندي شي واحد يقول لي راه كنسمع باك راه القبر راه نحلو بسناني، هما كيرجعوا عليه التراب. السيد 3 ايام هو كيدق على عباد الله. ودابا السلطه باقي ما داروا معاهم حتى شي حاجه، ما عرفنا حتى شي حاجه، وبغينا نعرفوا واش شكون اللي عطى هذا الرخصه لهاد الناس باش جاو دفنوه. وخلاصه القول الله يعطينا شي ذريه صالحه وصافي. جينا هذا الصباح واحد الخبر اللي هز المدينه، كون انه الجمعه 31 دجنبير اخر ايام وفصول السنه ديال 2021، واذا بواحد الروايه تتحدث عن انه واحد السيد هذه اسبوع باش توفى يتحرك في القبر ديالو. هذه الروايه مدى صحتها ومدى كون انها تنضبط الى بعض القوانين. الاجهزه المسؤوله قامت بالمعاينه ديال العمليه، ولحد الان نحن دابا تقريبا وصلنا لواحد الساعه ديال الثانيه ديال دور هذه العمليه منذ الصباح، ولكن نؤكد بالملموس ان هذه الروايه بدات كتنزل الحقيقه ديالها، لانه ايضا السيد الاجهزه المسؤوله الامنيه ولا السيد وكيل جلاله الملك لحد الان ما عطاش الامر ديالو، كون انه الاسره عندها واحد التناقض فيما بينها، كيطلبوا منه واش ممكن يخرجوا هذه الجثه ديالهم، ولكن ما تعطاش الاوامر الاساسيه باش نتاكدوا ونطوروا هذه الروايه. وبالتالي القنيطره تنهي روايه مفادها كون انه احد الموتى عاد الى الحياه من جديد. السيد مدفون جاي واخد اوتوريزاسيون عند شي طبيب، و بنادم دفنوه 7 ايام وكيدق في القبر، ما بغى يخرجوا حتى شي واحد. حشومه الوليدات ديالو، حشومه. حنا ما سخيناش يعني كل والدينا نخرجوهم حنا من القبر، ولا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي كاين، الله ياخذ الحق. والطبيب هذا اللي عطاهم الاوتوريزاسيون راه ما طبيب ما والو، اللي جاو دافنين واش دق له برا ولا الله اعلم. السيد باقي حي، حشومه.